السلام عليكم خوتنا المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباحكم مبروك، تربحوا تربحوا ان شاء الله. ايوا كما كتشوفوا خويا دريس اليوم صباح ان شاء الله نشيط ومقدي وموجود وواجد وموجود. شوفوا. السلام عليكم، كي داير اختي فوزيه؟ لاباس عليك اخويا. صباح الرباح. الله يحفظك، الله يطول لي عمرك. كلشي في هاد نور الدين. الله يحفظك اخويا. المسلمين. امين اخويا، لينا وليك ولجميع المسلمين. بزاف. الله يحفظك. بزاف داخل المغرب وخارج المغرب. اييه اخويا العزيز. الناس اللي كيسولوا فينا وتيكبروا بينا. الله يحفظك، الله يطول لي عمرك. عزاز وغاليين. الله يحفظك. الله يطولنا عمر المتابعين ديالنا الحباب كاملين. الله يحفظك خيي، الله يطول لك العمر. المغربية. امين. الحباب اللي كيسولوا فينا والتعاليق الزوينات، انتم راكم عزاز. الله ودريس يحفظك. راه مقاتل، قال لك سبب لي وانا نعاونك. واللي عنده الوليدات مع الدرقات. ما عنده ناس. لا هو. بابا جرى بابا. اي ما كاين راه لا باقي شي راه مخزوج. ايوا تبارك الله خيرات البلاد هاد. الحمد لله. شوف شوف والله الخيرات تبارك الله. باقي الرزق شوف. وباقي الخير. ها؟ باقي الرزق وباقي الخير. خيرات هادي تبارك الله ادريس خويا. ما شاء الله، الله يجعل لك البركة ويجعل لك الرزق. اسمي لي. تبارك الله، كره فيها شي 4 كيلو هادي ولا 3 والله كيلو. ما نعرف. تبارك الله ما شاء الله. كليت الحلوى جلست مع الوليدات، الله يجعل البركة. دوزتي العيد. دوزت. ولكن اجي نقول لك واش العيد جا شي شوية ناقص؟ لا. انا ناقصه بواحد الحاجة. دابا راه انت مهاوشه ادريس. ولكن واحد القضية. الحمد لله. اللهم لك الحمد. والله هذه رحمه بينا. فهمتي؟ رحمه بينا. الحمد لله. والله الاوامر لا مزيانه الحمد لله. وتا الوقت عندنا شوية شوية مدعدعه. مدعدعه، ربي فاجاها. اللهم لك الحمد. الحمد لله. كنا غنبقاو نخممو من رمضان. رمضان كنا ندوزوه بالتخمام. واقيلا هذيك التحليبه ديال العام الاخر كانوا يبداو هذا العام هو، ولكن ربي ربي كبير. ربي كبير. ربي كبير. والله اخويا الا ما واخا حنا مهاوشين ونبغيو الحيمات حيت هذيك مناسبتهم، ولكني صراحة الله رحمه بينا. ولكن واحد الحاجة. نهار مشينا شوينا قلت لي ديالك اثر عليا، خلانا دايخن. واقيلا دريس خصنا نعاودوها. بحال والو. واخا نشوفوا دابا راه داروا واحد الجهل ما عجبنيش. خلينا نشوفوا يهبط شوية الدجاج ويهبط. راه دابا طلعوها دريس خويا ولا 500 ريال الكيلو. 500. واخا كيما قلت لي. خليه يزيد شوية يهبط ان شاء الله ونديروا شي جمعه جاية دابا على العطلة ونتجمعوا. هاد النوبة غادي نعمروا غنزره ان شاء الله. نمشيو لها بلا نجيو حدا الواد ان شاء الله، الوليدات يعوموا يتبردوا. ونردوا لهم البال، نبداو القيطون ديالنا المسائل ان شاء الله يا رب. فهمتيني؟ وما غادي يكون الخير ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله. المتابعين ديالنا راكم عزاز وغاليين، وهذا الصباح هو والله الا دزت هاد الفوزيه. الصباح كيهدي ليكم السويهله دريس. كنهدي لكم السويهله، ولكن كندوز عندها واحد الانسانة اللي طيبة والله الا من دون تسفل منها، والله الا كيجيب الله الرزق والتيسير. والله يجعل ربي يا خويا حنا نحطوا يدينا وربي يكمل. بغيت يا ربي ما توصل الفجر تتكون ساليتي هذا الرزق. الحمد لله. الله يجعل ربي ييسر لك ويجعل لك البركة والرزق مع وليداتك واحد القضية الأخيرة. والخير. شوف والله لا هاد التريبورت هو مولات الهدايا دائما تندعى معاه. الله يجعل ربي يسهل عليها. قسما بالله كون ما كانش هاد مولات الهدايا التريبورت كاع ما غادي تكون هاد السويله وكاع ما غادي يجي عندك. دابا تعرف. شوف ربي كريم اخويا. الحمد لله. ربي كريم والله وربي هو الإنسان شوف الله يجعل الانسان ربي كيدير الخير والله يجعل ربي يزيدو من فضله والاسباب من عند الله. الناس اللي جراو معايا في التريبورت وباش كان وباش هذا الله يجعل ربي يسترهم. امين. الله يحفظهم. امين يا الله رب. يجعل ربي يرحمهم. امين. يا ربي لما ترحم فاطمة يا ربي في هذا النهار. امين. الناس اللي كانت عندهم علاقة باش نوقف على رجليا والحمد لله. اللهم لك الحمد لله. الحمد لله والشكر لله. ربي كريم اخويا. وتبارك ربي الله كريم. عليكم. وبسلام عليكم وتهلاو بروسكم وعواشركم مبروكه. ودايما مع دريس خويا ربي يسهل عليه وفاش ما حط يدو ربي يعاونو على وليداتو. ودريس خويا دابا نخلي الاختيار من عندك وغتختار لي انا سويهله وغتعطيها ليا الله يجعل ربي ييسر لك وغندير لك انا البركة. يعني كما تيقولوا شنو تيقولوا؟ تيقولوا البركة ولا ما كتيقولوا؟ تيسر كي قلتي تسهل من عندي. غنفتح لك انا الباب وانت تمشي ونطلبوا الله يفتح لك بيبانو. لا خاصني دابا انت خاصني نعطيك فابور. لا لا انا عارفني ادريس خويا ما نقبلش. هذيك النفس. لا ماشي على النفس والله خويا لا تاج فوق الراس. الحمد لله. الرضا بتراب رجليك والرضا بتراب رجلين اي واحد. ها هي شوف حنا خصنا نتعاونوا، الا ما جيت انا نتعاون معاك وانت تتعاون معايا راه الحمد لله. انا عارفه ما كتحسبليش شي ثمن، انا عارفه كتصايب معايا. الحمد لله. انا حاسه، عاد بالك انت راه انا ما عايقاش، انا حاسه. خاصنا نتابعوا. لا لا، ما نضيعكش. انا كانت عيانه، الله يسهل عليك. انت دابا يا ازرتي انت عشريتي. انا ادري. تعاشر يا خويا، الارض ما هي ديالك والفلاحه ما ديالك. الحمد لله. حنا غنتعاونوا لوجه الله، ودير النية ورقد مع الحيه. وادريس خويا، غندير النية ورقد مع الحيه. لا، ما غادي يكون الخير ان شاء الله. انا غندير نيتي وعنديها وربي غيسبب. يلا. ربي غيدير الخير. نقولوا بسم الله. قولوا بسم الله. نقولوا بسم الله. شوف هذا الخير، شوف تبارك الله، شوف شوف شوف، شو هذه. شوفي هذه. اي اي اي، شوف شوف شوف، كلها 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 تبارك الله هذه. يلا ديري، خذي. تبارك الله، كلها زينة كلها زينه. الله يجعل ربي يزين طريق يزين لك الطريق قدامك، الله يجعل ربي يسهل عليك. الحمد لله. اللهم يسر وسخر. خوت خواتات، الله في راسكم، راكم عزاز وغاليين. دريس خويا، الله. خاصك تمشي، تسهل عليك الله، ياك؟ يا ربي. دوز فطر معايا وسير، الله يسهل عليك، قهوة عامره. بسم الله، بسم الله، تبارك الله عليكم والسلام عليكم. ها انتم المتتبعين ديالي، قالك بغا يسفال مني. انا خديت ليا واللي عزيز عليا كما تيقولوا، انا خديت الكل شيء، انا خديت الوالدة وكل شيء. واحد وحده طباعها، قالك جاتو فايته في الطياب، قال لي صافي خليها، عجباتك؟ قال لي ما عجباتكش عطيها الدجاج. ايوا هادو رانا خديت ليا وخديت الوالده، اللي عجبو شي حاجة ياخذ. ها انتم تبارك الله، شوفوا الخير ديال البلاد، شوف شوف تبارك الله شحال زينه، والثمن رخيصه، دايرة 140 ريال، 7 دراهم. والله الا كيبيعها رخيصة في العيد، نهار ليلة العيد بالليل، الليلة باش غيصبح العيد. والله الا خويا خداها قد هادي، خداها ب 300 ريال، خداها ب 15 درهم. وتبارك الله ما شاء الله، الله يجعل له البركة ويجعل له الرزق، والله يسهل عليه ما وليداته، اللهم يسر له. ونور الدين، وراك فقت يا خي؟ وكي صبحتي؟ صبحتي مع الخدمة ومع ونور الدين. عرفتي شنو كان يدير هاد اليومين، 3 ايام ديال العيد؟ ولا خدام الليل ودالع. راه خصني نصيفط لكم فيديو، انا غنصيفط لكم فيديو قبل هذا ان شاء الله، ولا غنصيفط لكم ما عرفتش، الله يبارك. فيديو ديال نور الدين عاد نشوفوه. نور الدين اخويا تو بقى يخدم الليل ولا يسهر الليل والكروسه ودالع في العراسات. وليد عساس. لا ولا دالع في العراسات والنشاط اسيدي، والناس كتمشي غتنشط وجالسه، وهو كيمشي مسكين يخدم، يبات خدام، يجي حتى لديك 2:30 3 الليل والصباح يصبح ناس. جا عندك واحد ضيف. مرحبا، شكون هو؟ ها؟ هو قلتي مرحبا بدون ما تعرف. إيه، مرحبا باي واحد كيف ما كان النوع ديالو. كيف ما كان. حنا خوت الحمد لله. اللهم لك الحمد. هادو هما المغاربة. الضيافة تيقولوا ضيف الله، تيقول لك مرحبا بدون ما يعرف شكون هو ضيف الله. جا عندك دريس في هاد الصباح. ايوا. لقاك باقي ناعس، انا غندخل نفيقك، قلت له انا نوجد الفطور، دخل تفطر معانا. قال لي مسكين انا غادي مجاهد على الوليدات، غادي نخدم على الوليدات. جاب واحد triporteur عامر بالسويهله تبارك الله، الله يجعل له فيه البركة والرزق، وكيبيعها بثمن خيالي رخيصة 140 ريال. وانا نوريها لك تبارك الله ما شاء الله. انا ما نقول مخيرة تنشوفها. لا تبغى دور راسك تشوف تبارك. حطيتها في المرح باش ندور راسي. تبارك الله ما شاء الله، قبالتك وكم ما تشوفهاش. شتك تصدمتي. زينة تبارك الله. ها كيبيعها 140 ريال. هذوك 300 ريال شحال داير. والله الا كيبيعها 140 ريال تبارك الله ما شاء الله. وعاد قال انا مشى جابها من البحيرة وقال لي اختي دزافوزيه، اختي نحط عندك الميزان، راه نبيعها بلا ميزان، وبغيت نتسفال منك، كنتسفال منك ربي تيسهل. اش قلت له انا؟ قلت له غناخذ عا وحده، راه نور الدين شاري السويهله، راه باقي عندي. قلت له ولكن قلت له شوف انت قصدتيني وانا نقصد الله، ناخذ ليا ولا عزيزه ليا، اللي بغى ياخذ اللي ما بغاش نخليها كاملة ليا. ايوا الله يسهل على خونا دريس، الله يجعل ربي ييسر له ويسهل على المتتبعين ديالنا والحباب ديالنا اللي متبعنا وباغنا، الله يجعل ربي ييسر عليهم ويسهل عليهم. وتحية للناس داخل الوطن وخارج الوطن، وتحية للناس اللي كيتفكرونا بدون ما يعرفونا بدون ما نعرفوهم، الله ييسر عليهم. واحد الاخ ولا اخت راهم تفكرتنا في هاد العواشر، الله يجعل ربي، ولا الله ما عرفت شكون، الله اللي عارف شكون، والله يجعل ربي يكون حقهم عند الله ويجعل لهم في ميزان حسناتهم، والله يكمل عليهم والله ييسر لهم. هما عطاوها مستورة وانا بغيتها عند الله مبنية لهم قصوره، الله يجعل ربي ييسر لهم والله يسهل عليهم ويسهل على خياتنا اجمعين. ونقول لكم. شكرا لكم، الله يحفظكم وخليكم تشوفوا السويله ديال نشوف. ها صافي الفيديو ساليتي. عرفتي شنو قال لي هو؟ الفيديو ساليتي. قال لك المراة كلات السويله وهزوها السبيطار بالحلاوه. حلاوه. دابا نتوما مشهود علينا المتتبعين، الا مشيت للسبيطار عيط لدريس يهزني في triporteur. الله يحفظ، الله يحفظ، الله يحفظ. تكون بصح وصدقوا. قال لك انا كنت غا تنضحك والمراة سمعتني، قالت لي الخوخ واش حلو، قلت لها المراة راه كلات بالحلاوه هبطت للسبيطار وهي تهرب. قالك زاطت لي الميكا وهربت. قلت لها عمرك ما تقول ادريس. قالك زاطت الميكا، قالت له لا لا خويا. تخسر السلعة اللي جبتي. والله يسهل على خويا ادريس، كيجاهد وكيخدم على وليداته، الله يجعل ربي يسر له، الله يسهل عليه. وعلى ذكر المجاهدة خوتنا المتتبعين، هانتوما غادي نقول لكم الانسان كما قلت لكم خويا ادريس الله يسهل عليه والله يعاونو ويرزقو من حيث لا يحتسب، وتا حنا وانتم ان شاء الله يرزقنا ويرزقكم من حيث لا نحتسب وبغير حساب. الناس المتتبعين ديالي ربما يكونوا شافوا واحد ال commentaire جاني قبل العيد شي، المهم اكثر من 15 يوم ولا اكثر، قالوا لي جمعي لينا البيض، بغينا 100 بيضه. وانا كنقول لكم المتتبعين ديالي والناس اللي كتبعني والناس اللي كتبغيني لوجه الله، نتوما عارفيننا وعارف الوضعية ديالنا، وكنخدموا على وليداتنا وكنسبقوا، لان القناة ما عطاتناش الحمد لله، عطاتنا الحباب والخوت والاصدقاء، وعطاتنا الناس اللي واقفين معنا في وقت الحزه، وعطاتنا بزاف د الحوايج. انا كنهضر غير على طريقه المشاهدة ويعني الفيديوهات ديالي والخلاص ديالهم وداكشي، انا ما كنهضرش على شي حاجة واحدة اخرى. والناس اللي كتبعنا وكتكتب لينا وكتقول لنا الكلام الطيب تنشكركم اجمعين. واحد ال commentaire انا غنحطو لكم، كتبوا لينا باننا حنا باغا 100 بيضة جمعوها لنا العيد. ما عرفتش انا داكشي واش كنضحك ولا بصح، وصيفط النمرة التليفون ولا وكدوا عليا اش من بيض ولا يعني شي كومونتيرات يعني تابعوا. ثقت انا، والبيض كان تيتباع شوية غالي في العيد في العواشر، يعني في السواق ديال العواشر الاخرين يعني تباع بالثمن، وانا خليته. ها نتوما شوفوا تبارك الله شحال ديال البيض ومازال لي في الثلاجة، هادو جوج سوبيرات هما عامرين وباقي لي في الثلاجة. ومول هاد ال commentaire ما جا البيض، ما قال لي شنو كاين، ما اتصل بيا، خلاني جمعناه وخليناه. حشومه الا كان هاد الشيء غير ضحك، حشومه عليكم، لان انا كنترزق به وليداتي، وهذوك الدجاجات راه فيهم تماره وفيهم تشطاب وفيهم علف وفيهم كنبيع هادشي وكنجيب ليهم العلف وكنكون بهم مع وليداتي. الا كان هادشي غير ضحكتوا معايا راه حشومه، وكتبتوا لي بان حنا كنضحكوا معاكم، ما تخليونيش نجمع هاد الكمية ديال البيض باش يتخسر، راه عيب. وتنقول لكم الله يجازيكم بالخير الا كان هادشي درتوه معايا غير ضحك، مرة اخرى لا ما تضيعونيش، الله يرحمكم الوالدين، لاننا حتى حنا راه كنقاتلوا على هذوك الوليدات وكنضربوا تماره من هوك ومن هوك والرزاق الله. مرة اخرى ما تضحكوش مع شي حد بحال هكا، الله يجازيكم بالخير، الله يكثر خيركم، راه هادشي ما يبغيش الله. شوف شحال جمعت تاع البيض ونويت بان راه بصح غيشريوه، وها هو فاني باقي لي هنا في الثلاجة، ما نشوف شحال باقي ليا وبلا اللي باقي خازنه. ولا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما ديما غنقول الله يسامح، ولكن مرة اخرى الا ما ديروش هاد الخدمة. ونقول لكم شكرا لكم، الله يحفظكم والله ينوركم والله يجازيكم بالخير، وفيديو الجاي ان شاء الله ونشوفكم باحسن حال.